ازيكم؟ فيديو النهارده زي ما شفتوا في الاول هنكمل الشيل كله. هنرتب الوحدات ونشبكها ونعمل لها اطار. الفيديو هيكون ان شاء الله بسيط وسهل. يلا بينا نشوف هنستخدم ادوات والطريقه. الخيط اللي انا هستخدمه اليز بيركم رقمه 304، ده اللون اللي انا هشتغل بيه التشبيك والاطار. هشتغل بإبرة 6.5 علشان يكون الإطار خفيف، وهستخدم ستيتش ماركر وإبر تشطيب مقص والمزور علشان القياس في الآخر. أنا هنا كمثال هشرح لكم على تشبيك 6 وحدات. هنا علمت الكورنر بتاعة الوحدة اللي في الطرف من كل الجهات علشان يدوني شكل مستطيل، لأن ده هيبقى مثال صغير. حطيت ستيتش ماركر في الكورنر علشان أعلم زوايا الشيل بتاعي، وعلشان يسهل عليا شغل الإطار لما أجي أعمل الحواف بتاعته والكورنر بتاعته مظبوطة. هنا أنا بوريكم أماكن الستيتش ماركر والزوايا على النموذج المصغر. احنا هننفذها على الشيل الكبير بعد ما نخلص الوحدات. احنا بعد ما بنشبك الوحدة بنفردها وبنشوف الزاوية بتاعتنا فين، وبنبدأ نحط الستيتش ماركر. يلا نخش على التشبيك ما بين الوحدات. في ممكن تسيبوها بالشكل ده كده، ممكن ان انتوا تعملوا تشبيك بسيط. في طريقتين للتشبيك، ان انا يا اما هشتغل في الفراغ بتاع الوحدة، او ان انا بشتغل في الغرزة نفسها بتاعة الوحدة. هنبدأ دلوقتي بأول طريقة. هاخد اللون بتاعي واعمل عقدة بداية، وهدخل في راس غرزة التناقص بتاعة الأربعة عمود بلفتين. هدخل واعمل غرزة حشو. طبعا كل الخيوط هخفيها ورا وبخفيها وانا بشتغل. وبعدين بعد ما عملت غرزة حشو هشتغل 4 سلسلة، وفي الزاوية اللي بعد كده او الوحدة اللي بعد كده هدخل في راس الغرزة اشتغل غرزة حشو بالشكل ده كده. بعد كده اعمل 4 سلسلة تانيين علشان اوصل للوحدة رقم 3 في التشبيك. انا بكبر لكم او اقرب لكم الكاميرا عشان تبقى واضحة. هنا هشتغل 4 سلسلة بعد غرزة الحشو علشان اوصل للوحدة الثالثة في التشبيك، ان انا اشبكها بطريقة بسيطة. طبعا بلف الشغل معايا وبدخل في راس الغرزة اللي في الوحدة الثالثة اللي هي تناقص الأربعة عمود بلفتين بالشكل ده كده، وادخل اعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. هعمل 4 سلسلة، ألف الشغل معايا علشان أوصل للوحدة الرابعة علشان أشبك فيها بغرزة حشو. بثبت المكان اللي أنا بشبك فيه بغرزة الحشو في الأربع وحدات علشان يبقى الشكل متناسق. دخلت في الوحدة الرابعة في الزاوية أو الغرزة اللي أنا المفروض أدخل فيها وعملت غرزة حشو. هنا أنا كونت من أصل 4 أضلاع 3 أضلاع. الضلع الرابع أنا مش هعمل 4 سلسلة، أنا هعمل 3 سلسلة وأقفل بالطريقة المعتادة بحيث إن أنا أشطب شغلي بطريقة نظيفة. ونصيحة صغيرة، يعني ممكن تعملوا الشيل كله وتبدأوا تعملوا التشبيك ما بين الوحدات، أو إن انتوا كل ما تخلصوا 4 وحدات تبدأوا تشبكوا بالطريقة دي. لو انتوا عايزين تشبكوا ما بين الوحدات ومبقاش فيه فراغات كتير، هلضم الخيط بالطريقة المعتادة وهدخل في حرف الفي بتاع غرزة الحشو الأولانية بالشكل ده. بحاول أقرب لكم بحيث تبقى واضحة قدامكم. بدخل بالإبرة في حرف الفي بتاع غرزة الحشو، أسحب الخيط بتاعي وهرجع أدخل تاني من نفس السلسلة اللي أنا خرجت منها علشان أكون السلسلة الرابعة، وأبقى بكده قفلت بشكل نظيف. وطبعا بخفي الخيوط أول بأول علشان ما يبقاش عندي بعد ما خلصت الشيل كله
يبقى في خيوط كتير ان انا انضف واقص واعمل حاجات كتير بالشكل ده كده. طبعا هدخل الخيط من ورا. ودايما اشتغلوا على اللون الغامق لو انتوا هتشتغلوا بالوان مختلفة كتير زي ما انا عملت في الشال الاصلي. حاولوا تاخدوا اللون الاغمق هو اللي تخفوا فيه الخيوط، بطريقة ان انتوا تدخلوا الخيط في وسط الغرز من غير ما تبان قدامه من ورا. هنخش على الطريقة التانية، ان انا بدل ما ادخل في الغرزة نفسها هدخل في فراغ من الفراغات. احنا في كل غرزة فيها عندنا فراغ يمين وفراغ شمال. انا هنا هدخل في اليمين، هشتغل نفس الطريقة غرزة حشو 4 سلسلة. انا لو دخلت في الوحدة الاولانية في الجزء اليمين هفضل اشبك في الجزء اليمين، ما ينفعش اشبك في الجزء الشمال، لان لو عملت كده هلاقي الشغل بتاعي بدأ يضم ويبقى مش مظبوط. يعني انا لما هشبك الناحية اليمين مع الناحية اليمين، ما شبكش مع الشمال لانها هتلاقي تضم الوحدات على بعض ويبقى شكلها مش حلو. دلوقتي هبتدي اشبك تاني جزء، هشتغل في الفراغ اللي ناحية اليمين من الوحدة التانية. هدخل اعمل غرزة حشو 4 سلسلة بالشكل ده كده. هلف الوحدات او الشغل بتاعي في المكان اللي انا بشتغل فيه، هعمل 4 سلسلة علشان اتنقل للوحدة رقم 3 والف الشغل معايا. وبرضو في الفراغ اللي ناحية اليمين في الوحدة التالتة بشتغل غرزة حشو زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي بعد ما عملت غرزة الحشو 4 سلسلة ألف الشغل وأدخل في آخر وحدة أعمل غرزة حشو، وهعمل 3 سلسلة بس وأقص الخيط بمسافة كافية وأنهي التشبيك بشكل نظيف بالشكل اللي هتشوفوه دلوقتي. دي هنا طريقة التشبيك في الفراغات، ادتني الشكل المربع ده. ونفس الشكل برضو لما شبكت في راس الغرزة برضو ادتني شكل مربع مستقيم بنفس الطريقة. بشبك وانضف خيوطي اول باول، وبعد كده ننتقل على الاطار. شغل الاطار هيكون بسيط جدا. بعمل عقدة البداية وبدخل في الفراغ اللي حطيت فيه الستيتش ماركر اللي هو الكورنر. هبتدي اعمل اطار بسيط جدا. هأمن الخيط بتاعي واشتغل 3 سلسلة بمثابة عمود بلفة. اول عمود بلفة وهشتغل جنبه 2 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. وده هيبقى الكورنر الاولاني بتاعي في النموذج اللي انا بشتغل بيه على ال6 وحدات. وفي الشال كله لما نيجي نشتغل ونطبق الشال ده هيبقى اول كورنر او اول زاوية هنشتغل 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. طبعا عشان دي البداية فهيبقى 3 سلسلة بمثابة عمود، بعد كده نعمل 2 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. الإطار كله هيبقى شغله كله في الفراغات. ده كده أول فراغ. تاني فراغ هيبقى التكرار اللي هنشتغل بيه غرزة حشو، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة. هو ده التكرار بتاعي اللي هكرره في جميع الفراغات اللي هتقابلني علشان ناخد شكل كيرف او شكل تدويرة الوحدات. هنشتغل في كل الفراغات اللي هتقابلنا غرزة حشو، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة، لغاية ما نوصل للفراغ اللي فيه التشبيك اللي هو بيبقى 2 سلسلة لان احنا مشبكين فيه. عندكم حل من 2، ان تعملوها معاملة ان هي فراغ كامل فتعملوا غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود، او ان انتوا تعملوها كأنها وحدة واحدة فتشتغلوا غرزة حشو 3 سلسلة والاتنين عمود هيبقوا في الفراغ التاني.
فده اختيار على حسب انتوا تفضلوا تشتغلوا ازاي. انا هنا هشتغل واعتبرها فراغ كامل، فهشتغل فيها غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود علشان تظبط الاطار عندي. فانا هشتغلهم كل فراغ فيهم هعتبره فراغ كامل، هعمل فيه غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود، وهفضل اكمل نفس التكرار لغاية ما اوصل للكورنر التاني او علامة الغرز الجديدة التانية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. التكرار بتاعي هفضل اشتغل بيه عادي في كل فراغ يقابلني لغاية ما اوصل للزاوية الجديدة. وصلت للزاوية التانية، ستيتش ماركر التانية. انا هخليه علشان المبتدئات يشوفوا اماكن الشغل. علشان ابتدي الكورنر في الزاوية التانية لازم احط غرزة حشو قبل الكورنر اللي هو 3 عمود بلفة، 3 سلسلة 3 عمود بلفة، علشان يظبط الشكل ويبقى كل الكورنر الغرز بتاعته ثابتة في ال4 زوايا بتوع الشال. هنا عملت 3 عمود بلفة 3 سلسلة، وهعمل 3 عمود بلفة علشان الزاوية تبقى مظبوطة في الشال كله ويبقى نفس الغرز ونفس العدد ثابت بالشكل ده كده. وهشتغل نفس التكرار بتاعي في بقية الفراغات لغاية ما اوصل لعلامة الغرز الجديدة اللي هو غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود بلفة. برضو لما اوصل لفراغ 2 السلسلة اللي متشبك فيه ما بين الوحدات بتعامل معاه كأنه فراغ عادي واحد، بشتغل فيه نفس التكرار اللي هو غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود بلفة لغاية ما اوصل للكورنر الجديد. اشتغل فيه غرزة حشو الاول، بعد كده 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة علشان اكون الزاوية. اهم حاجة في الفراغات اللي فيها التشبيك لازم تثبتوا انتوا هتعملوا ايه طول الشيل عشان ما تعملوش حاجة تنقص العدد او تزود العدد. لو مرة اتعاملتوا مع الفراغ انه كامل ومرة اتعاملتوا انه انتوا بتشبكوه كفراغ واحد، فلازم تاخدوا بالكم من النقطة دي. هكمل التكرار في الفراغات عادي لغاية ما اوصل للزاوية. هعمل غرزة حشو 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة، وفي كل فراغ هيقابلني بعد كده اشتغل غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود بلفة لغاية ما اوصل لاخر علامة غرز فيها كورنر وابدأ اشتغل فيه، ونشوف هننهي الدور ازاي بتاعنا. هنا وصلنا لاخر الدور. اخر الدور كان فراغ عادي خالص، عملنا غرزة حشو 3 سلسلة 2 عمود. علشان انهي السطر صح لازم الزاوية دي تكون زي بقية الزوايا الباقية، يعني هشتغل فيها غرزة حشو واقفل بمنزلقة في السلسلة رقم 3 لو انا هنهي الشغل واقص الخيط. انا هنا هرتفع بسلسلة واشتغل سطر من غرزة الحشو علشان اخلي الاطار متماسك اكتر وشكله احسن. ممكن تعملي كده وممكن ما تعمليش كده، براحتك مفيش مشكلة، انا بديكوا الاختيارات. لان الشال ده تقدري تشتغلي وتبتكري فيه، تشيلي وتحطي تنقصي تزودي من الشيلان اللي تقدري تشتغلي فيها وتلعبي فيها كتير وهيطلع شكله حلو في جميع الاحوال. انا هنا بشتغل فوق كل غرزة هشتغل غرزة حشو عادية خالص، وفي فراغ ال3 سلاسل برضو هشتغل 3 حشو، مش هزود عدد غرز خالص، هي نفس عدد الغرز كل غرزة فوقيها غرزة حشو عادية علشان اقوي الاطار بتاعي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وطبعا بعد ما بنعمل سطر غرزة الحشو بننضف الخيوط كلها. اللي بيسيب الخيوط هيتعب شوية في انه ينظف الخيط، بس في الاخر هيطلع شغل حلو جدا وهينبسط منه. طبعا بننضف الخيوط وانا هوريكم دلوقتي ده شكل جزء من السطر وانا بعمل له غرزة حشو بالشكل ده. ده شكل الاطار بعد ما خلصته. هحاول اعرض لكم الشيل كله على الكاميرا، هعرض لكم النموذج المصغر ده واعرض لكم الشيل كله.
ده شكل الإطار بعد ما عملت سطر غرزة الحشو عليه. وطبعا ما تنسوش هتفردوا القطعة بتاعتكم فوطة مندية أو وعليها المكوى علشان ده صوف، أو مكوى بالبخار. وده شكل الشال النهائي، الألوان هتظهر لكم على الشاشة. أنا هنا عملته ملون لأن دي من بواقي الخيوط لمشاريع تانية، فانتوا تقدروا عن طريق بواقي الخيوط عندكم تعملوا حاجات زي دي وتطلع حلوة جدا. طبعا الدرجات هتظهر لكم على الشاشة اللي انا استخدمتها للشال بالشكل ده كده. شال حلو وممكن تنجزه في وقت قصير. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتقدروا تنفذوه بكل سهولة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيهات علشان يوصلكم كل جديد بنزله. اشوفكم الفيديو الجاي على خير.